وتكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في نهار جديد و vlog جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله كنتواجدوا في عين سيد اللي كاينه في النواحي ديال مدينة رباط الخير ارمو. هاد العين هادي عجيبة غريبة من عجائب الارض، سبحان الله العلي العظيم. هاد العين تماما فاش كتشربها بحال الماس، يعني مياه غازيه، وفاش كتكون كتسخويها مثلا هانتوما هاد الصهريج كيبخبخ، يعني كتبان لكم بحال العين راها كتغلي او لا سخونة، وهي هانتوما باردة. ها شفتوا، لاحظوا هنايا كيفاش كتغلي، سبحان الله. يعني واحد العين اللي عجبو الفيديو ديال اليوم ما ينساش يعمل لي j'aime ويخلي لي commentaire زوين، واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي يدير لي abonner اولا اشتراك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد. كل ما درتو لي j'aime كثار وشجعتوني كثر، كل ما غادي نصور كثار وغادي نتشجع حتى انا وغادي نجتهد بزاف اكثر من هكا. غنقول لكم دابا بسلامه ونخليكم مع واحد الموسيقى طبيعية.